ما سر نجاح بيت وخمس بيبان؟ بيت وخمس بيبان هي بالدرجة الأولى المسرحية جدا حلوة، إمكانيتها جيدة، الفنانين اللي بيها كبار، موضوعها جيد، كتابتها جيدة. عندك مقولة تقول بها بالمناسبة، تقول لو اعتمدت على الفن لمت جوعا. انتظر سنتين ثلاثة قاعد بالبيت، دي يجيني مسلسل عود اشتغل. مسرحية ساعة السوداء مسرحية كوميدية لكنها أبكت الجالية العراقية في أمريكا. لأنه أنا الجالية شفتهم بأمريكا، يا هلا أقول له شلونك؟ يقول لي والله ساعة السوداء جيت لأمريكا. بس اكو فقرة قالوا لنا عليها انه انت ما توقف بالسيطرة. ابو السيطرة قال لي انا ما ادري وين شايفك. قلت له انا ايش قلت له؟ قلت له ما تتذكرني؟ قال لي لا والله ما ذا. قلت له انا عميد عصمت. قال هو اقول وين شايفك اني؟ فالصاحب قال لك يا عميد اصلك هذا جاسم شرف. زين اريد اسال يلي بتسال علي ملكش دعوة فيا، يلي بتسأل علي ملكش دعوة فيا، بتسأل لي ليه ليه عليا.